عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غنشوفو البريزونطاسيون جينيرال دانتيغون، يعني لا فيش دو ليكتور اللي كيكونوا فيها جميع لي زانفورماسيون على الغومو قبل ما نقراو لي سين ديالها ان شاء الله، حيت هاد لي زانفورماسيون كيتحتاجو ضروري في لي زيكزامان ريجيونو، دونك ضروري ما اننا نعرفوهم. عاد ان شاء الله نقراو لي سين ديال أنتيغون. أنتيغون هي واحد لا بياس دو تياتر يعني قصيره، ما فيهاش بزاف ديال لي سين، دونك غادي نساليوها ان شاء الله في مده قصيره. غندوزو لاول حاجه اللي هي لوتور جون اونوي. عندنا لا بيوغرافي دو لوتور، ضروري ما تكونوا حافظينها. C'est un écrivain et dramaturge français est né en 1910 à Bordeaux. Et décédé est morte يعني مات توفى en 1987 à Lausanne. هاد الشيء خصو تحفظ، هاد لي زانفورماسيون خصكم تعقلوا عليها مزيان. لو سيكل عندنا لو 20e siècle. لو 20e siècle يعني اونتي بوحدة هي كانت في لو 20e siècle. لو جونغ عندنا بيس دو تياتر، عندنا اونتر بارونتيز هنايا تراديجي مودرن. حنا ما عرفتش، يقدروا يكونوا طالبين منا واش هي بيس دو تياتر، ولا يقدروا يكونوا طالبين منا يعني لو جونغ ديالها، يعني نكتبوا لهم تراديجي مودرن. دونك حنا حافظين اللهم نكتبوا لهم بيس دو تياتر ونديروا اونتر بارونتيز تراديجي مودرن، صافي ما غنخسروا والو، هكذا ما يضيعولناش لي نوت. عندنا لا دات ديكريتور، عندنا يعني لا دات ديكريتور فوقاش تكتبات في 1942 ولا دات دو بريزونطاسيون 1944. هادشي خصو يتحفظ. غادي يقولك باغمي سي زوفر يعطينا شي يعني بعض الروايات اللي ديجا كتب نفس لو ميم اوتور. عندنا كيلكو زوفر دو ميم اوتور. عندنا لو فواياجور سون باجاج، عندنا لا مارغريت و لا لويت. يعني كيف تحفظوا هاد لي تخوا رومان. عندنا لا ديفينيسيون دو تياتر. قبل ما ندوزو لا سين يعني نقراو لي سين ديال أنتيغون فنكونوا عارفين ديفينيسيون دو تياتر، ضروري ما يطلبوها لينا. ما غاديش يطلبوها لنا في ليكزامان ريجيونال بيان سور، ولكن يقدروا يطلبوها لينا حتى في لا كلاس، يعني تكون غير بحال اكتساب معارف فقط وصافي. Définition du théâtre, c'est une représentation sur scène dans laquelle des acteurs donnent vie aux personnages، كيعطيهم واحد الحياة انهم يعيشوا الادوار ويعني بأريحية فوق لا scène. Bon, dont vit un personnage et agissent devant un public. Un texte de théâtre se présente un acte découpé en scènes composées de dialogue et de didascalie. Les didascalie هما دوك الإشارات المسرحية اللي كنا entre parenthèses في شي مثلا رواية باللغة العربية باش تعرفوهم. ديداسكالي qui apporte des informations en vue de la mise en jeu. كيكونوا فيهم بزاف ديال المعلومات قبل ما يبدا الشخص يلعب الدور. هذوك الديداسكالي كيعطيونا دي انفورماسيون. اي فوالا، هذه هي لا ريبريزونطاسيون جينيرال دانتيغون، يعني لا فيش دو ليكتور بسيطه وسهله وفيها كاع لي زانفورماسيون اللي نقدروا نحتاجوهم. حاولوا تكتبوهم وتحفظوهم لانكم غادي تحتاجوهم بزاف.